كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد، جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي وأملتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى العبيد، رحيم بكل الورى العبيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآية لا تقنطوا وإن تعف عني فذا معين، وإن تعف عني فذا معين. أتيتك ربي بقلب سقيم وذنب كبير ووزر عظيم، أتيتك أرجو إلهي رضا، فمن ذا سيغفر غير الرحيم، فمن ذا سيغفر غير الرحيم. قولها سأترك يا رب ذنبا مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم، أحبك ربي وهذا رجاي، وإن تعف عني فذا معين، وإن تعف عني فذا يوم عيد. أسأل ربي جل وعلا أن يسعدكم سعادة الدنيا والآخرة وأن يفتح عليكم. شكرا لكم جميعا.